لك يا منازل في القلوب منازل، أغفرت أنت وهن منك أواهل، يعلمن ذاك وما علمت، وإنما أولاكما يبكي عليه العاقل، وأنا الذي اجتلب المنية طرفه، فمن المطالب والقتيل القاتل. تخلو الديار من الظباء وعنده، من كل تابعة خيال خادل، ألا يأفتكها الجبان بمهجتي، وأحبها قربا إلي الباخل. الراميات لنا وهن نوافر، والخاتلات لنا وهن غوافل. كافأنا ما عن شبههن من المهام، فلهن في غير التراب حبائل، من طاعني ثور الرجال جآذر، ومن الرماح دمالج وخلاخل. ولذا اسم أغطية العيون جفونها، من أنها عمل السيوف عوامل. كم وقفة سجرتك شوقا بعدما غري الرقيب بنا ولج العاذل، دون التعانق ناحلين كشكلتي نصب أدقهما وصم الشاكل. إنعم ولد فللأمور أواخر، أبدا إن كانت لهن أوائل. ما دمت من أرب الحسان فإنما روق الشباب عليك ظل زائل. لله آونة تمر كأنها قبل يزودها حبيب راحل. جمح الزمان فما لذيذ خالص مما يشوب، ولا سرور كامل. حتى أبو الفضل بن عبد الله رؤيته المنى وهي المقام الهائل، ممطورة طرقي إليها دونها من جوده من كل فج وابل. محجوبة بسرادق من هيبة تثني الأزمة والمطي ذوامل، للشمس فيه وللرياح وللسحاب وللبحار وللأسود شمائل. ولديهم العقيان والأدب المفادد، وما الحياة وما الممات مناهل. لو لم يهب لجب الوفود حواله، لسرى إليه قط الفلاة الناهل. يدري بما بك قبل تظهره له من ذهنه، ويجيب قبل تسائل. وتراه معترضا لها ومولياً أحداقنا وتحار حين يقابل. كلماته قضب وهن فواصل، كل الضرائب تحتهن مفاصل. هزمت مكارمه المكارم كلها، حتى كأن المكرمات قنابل. وقتلنا دفرا والدهيم فما ترى أم الدهيم وأم دفر هابل. علامة العلماء واللج الذي لا ينتهي ولكل لج ساحل. لو طاب مولد كل حي مثله، ولد النساء وما لهن قوابل. لو بان بالكرم الجنين بيانه، لدرت به ذكر أمنثى الحامل. ليزد بنو الحسن الشراف تواضعا، هيهات تكتم في الظلام مشاعل. ستر الندى ستر الغراب سفاده، فبدا وهل يخفى الرباب الهاطل. جفخت وهم لا يجفخون بها بهم، شيم على الحسب الأغر دلائل. متشابهي ورع النفوس كبيرهم، وصغيرهم عفو الإزار حلاحل. يا افخر فإن الناس فيك ثلاثة، مستعظم أو حاسد أو جاهل. ولقد علوت فما تبالي بعدما عرفوا أيحمد أم يذم قائل. أثني عليك ولو تشاء لقلت لي، قصرت فالإمساك عني نائل. لا تجسر الفصحاء تنشدها هنا بيتا، ولكني الهزبر الباسل. ما نال أهل الجاهلية كلهم شعري، ولا سمعت بسحري بابل. وإذا أتتك مذمتي من ناقص، فهي الشهادة لي بأني كامل. من لي بفهم أهيل عصر يدعي أن يحسب الهندي فيهم باقل. أما وحقك وهو غاية مقسم، للحق أنت وما سواك الباطل. الطيب أنت إذا أصابك طيبه، والماء أنت إذا اغتسلت الغاسل. ما دار في الحنك اللسان وقلبت، قلم بأحسن من ثناك أنامل.